شيصير لو يخلوني امثل بفيلم هندي؟ شيصير يعني؟ بس أنا وين أني؟ هاي هايات، ممكن اتعرف؟ شنو صاير شغال؟ شو تقول احب اتعرف هنا؟ شكو شبيك ما صار؟ منين؟ انت منين؟ انا من الهند. لا والله. والله. زين يعني شكو بيضا صرنا سوا اصدقاء، يعني انا اريد اتعرف. تعرف شنو؟ على شنو؟ انت منو؟ انت منو؟ انا عصابتي وماخذ على المنطقة هنا. ماخذ خاوه يعني؟ اي خاوه. على روحك حبيبي. شليك؟ لك كان يدفعني كاش بي راسي، لك كان يدفعني، لك انت واحد ما تستحي. وانت شنو تصيح عليه؟ انت تعرفني انا منين؟ انا عصابة ابو الكلب. ابو الكلب على روحك. ايش بي هذا؟ هسه وين اروح؟ قاعد التليفون وما ادري. الو الو، احكي بسرعة ايش قاعد تدري؟ لكن حقني علي خان، انا خطفت بين شهر خان. مخطوف؟ زين انا ما ندل بيت شاروخان. اسال اي واحد بالمنطقة يدلوك. دقيقة والله دقيقة دقيقة خليك وياي. السلام عليكم. السلام ان شاء الله. ما تندل وين بيت شاروخان؟ اي بني بهاي الدرب انا قبل تطلع عندك اليمنى. انا دي اليمنى مو؟ اي. مشكور حجي. هلا بحجي. اميتاب مو؟ ها؟ اميتاب. هي اميتاب. ماشي حبيبي. لك ها خابرت اهلك؟ خابرتهم هسه راح يجون. عبالي ما يجون على مود احرقك والله. بهاي جدا احرقك لعبتها. لك ليش خال ايدك على عينك؟ لا عنده حساسية. لك نزل ايدك. لك هاي منو مسوي شبيك اخبار؟ هذا واحد بالشارع ضربني بوكس وخلاني افتر مثل المصرع. لك منو هذا؟ منو هذا؟ هذاني. هاي انت؟ ايه هذا المخطوف، شو تسوي؟ روح سوي. اقول لك انت شنو خاطف روحك؟ شاروخان. اهجم عليه. شيء علي. لك انت ما حد يقدر لك. اقول لك شو وقت نوصل على مو متت. لا هذا اخوك. لك هذا اخوك وبيده نفس الوشم اللي عندك. تالي متى طلعت اخويا وصار لنا ساعة نتعارك. انا كل هذا الحوار ما مستغرب منه، بس صار لنا ساعتين نتعارك. ليش هسه يلا طلعت المسدس؟ ليش هيك يا هندي؟